السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل سنة وانتم طيبين اخواتي وحبايبي، وكل سنة وانتم طيبين يا رب ودايما بخير. واهلا بيكم في قناتكم سيد افريقيا. طبعا احنا قلنا كل يوم ان شاء الله لازم هيكون لينا فيديو بنلم فيه اغلبية اللي حاصل على الساحة الرياضية، بغض النظر عن حاجات تخص الاهلي او عامة. عندنا في 3 4 مواضيع النهاردة. أول حاجة هنتكلم فيها تصريح ناري من العمري فاروق. قال إن شاء الله هيكون في رد فعل قوي على بيان الهلال السوداني، وقال ما ينفعش تقول فيه لعب سياسي وأمور من تحت الترابيزة. احنا بنحترم شعب السودان، واحنا موثقين كل حاجة من أول ما رحنا السودان لحد مباراة القاهرة. أنا بس في رسالة عاوز نقول لك، يا زول اتلم واعرف حجمك، ولولا حجمك التافه والصغير والنكرة واللي ملهوش وجود في القارة أصلا كنا ردنا عليك يعني. إنما انتوا أتفه من إن احنا نرد عليكم. بس في طبعا تاني موضوع هنتكلم فيه، شعار الزمالك دايما بيقولوا نادي الوطنية والكرامة. طيب تمام، معروفين بالشعار ده يعني. تمام. اللي عمله مرتضى منصور لما استقبل بعثة الهلال السوداني، واستقبل البعثة كلها كاملة داخل نادي الزمالك، ومن خلال الاستقبال ده بدأ يتبعت رسائل للنادي الأهلي وجماهيره. مثلا رئيس نادي الهلال طلع هو والبعثة بيقولوا ايه؟ ان النادي الأهلي لما يجي يلعب في ام درمان هنرد له اللي عمله. طب ده تهديد رسمي؟ يعني مثلا، يعني فيما معناه هنضربكم عندنا يعني. يجي بقى دور الوطنية والكرامة، نادي الوطنية والكرامة. تطلع انت كمسؤول في نادي الزمالك، انك كنادي الزمالك هتطلع وتلعب في ام درمان؟ طب انت جاي بتستقبل الناس ديت بعد احداث ساخنة بين جماهير الاهلي والهلال السوداني، وشحن جماهيري وفتنة بتحصل، وانت طالع كمسؤول نادي الزمالك طالع في نص الناس ديت وتقول لهم انا هاجي كزمالك العب في ام درمان؟ معناها ايه يعني؟ عاوز توصل رسالة يعني؟ رسالة ايه اللي توصلها للاهلي وجماهيره؟ عاوز توصل رسالة ايه؟ ان الهلال مثلا مش طايق الاهلي وبيكرهه ومستحلف له، وانك عادي هتروح ام درمان؟ طب خالتك ام وطنية وكرامة بتسلم عليك، ولولا في رمضان يعني شوية اوساخ كنا يعني اتلمم وبطلهم، عشان يعني ابسط كلمة هنقولها ان احنا برضه هننقي الفاظنا. وانتوا معروفين على طول. انتوا طبعا انا مش بنخص بالكلام جميع الزملكاويه، في زملكاويه محترمين. انا بتكلم على اعلام الزمالك والناس اللي ماشيه تطبل ورا الاعلام ده عامه يعني. وانت وام درمان والسودانيين كلهم يا شويه خرفان اوساخ. انتوا كلكم يعني على بعض كده، ولا تمثلوا حاجه ولا تهزوا شعر اصلا. هنقول لك في تراب او في طوبه من سور النادي الاهلي. فتلم وتلمم، وبكفايه تدليس وبكفايه قرف. عرفتوا الرياضه بقت عامله ازاي؟ عرفتوا مين صحاب الفتن ومين صاحب الفتن والوساخه؟ عرفتوا مين اللي بينشر الكراهيه والقرف في الوسط الرياضي؟ سلم لي بقى على الوطنيه والكرامه يا نادي الوطنيه والكرامه. وطلعت مرتضى منصور وقلت ان الكاف بيظلم الهلال السوداني وبيحرمه من جماهيره امام الاهلي. اشمعنى نادي الهلال السوداني اللي بيتعامل معاه كده؟ طب يعني ده تصريح اتقال؟ يا اخي في ناس داخل نادي الزمالك بيكرهوا النادي الاهلي لدرجة انهم ما بيتكلموش عن ناديهم قد ما بيتكلموا عن النادي الاهلي، والكلام ده شفناه كتير الفترة اللي فاتت، يعني مش جديد يعني. عندك خالد الغندور طلع ببيان
من كام يوم ان الزمالك مستني زي المعلم اللي يفوز بالكاس من الاهلي وبيراميدز عشان يلعبوا في السوبر، واتوقع فوز بيراميدز. طب انا مش هتكلم عن توقعك ده، يعني توقعك ده انا مش هنتكلم فيه. بس انا بسألك سؤال واحد بس يا فطوطة، جالك منين الاحساس انك عارف ان بيراميدز هيفوز؟ جالك الاحساس ده جالك منين؟ من تحت يا فطوطة؟ انت مفكر الاهلي مثلا بياخد على قفاه من كل الفرق؟ ده هزموكم ب10 لعيبه، يعني هزموكم ب10 لعيبه. انت فاخرك واخركم انت وجويلي والدردير والناس دي، اخركم كده بس والله ما بتفكروا في ناديكم ولا مشاكله ولا الكوارث اللي بتحصل فيه قد ما بتفكروا في الاهلي والكلام عن الاهلي. انا بس هنقول لك رساله، بعد ما بعد انا يعني بعد الاهلي ما يخلص على بيراميدز، انا هنغتصبك في السوبر. الاهلي هيغتصبكم في السوبر. بس دي رسالتي ليك يا فطوطه، نقطه ومن اول السطر. طبعا تالت موضوع هنتكلم فيه، رسميا اتحاد الكوره بيقرر اقامه نهائي كاس مصر بين الاهلي وبيراميدز بحكام مصريين. خلصت خلاص، انتهت. طبعا انا بس مش فاكر الحكم، غالبا او هيكون تقريبا البنا في ماتش الاهلي وغزل المحله. يبقى كده الكاس هيكون يا اما اسمه ابراهيم نور الدين الاتنشن، يا اما مش عارف اسمه ايه، معروف اللي هو ملك الاحتواء، او العكس. يعني تقريبا معروف اللي هيحكم ماتش الاهلي وغزل المحله. فهيكون هيكون الحكم بيراميدز عشان بحكام مصريين، يا اما ابراهيم نور الدين يا اما البنا ملك الاحتواء، يا اما ملك الاتنشن الاخ ابراهيم نور الدين. في رابع موضوع هنتكلم فيه ان شاء الله، هزيمة الزمالك النهارده من 3-2 من المصري البورسعيدي، وتفريطه في المركز الرابع بعد ما كان فايز 2-1. انتهت المباراة 3-2. انا عايز اشوف الطراطير اللي كانوا ما زالوا بيعلقوا على دوري ابطال افريقيا، يقول لك بطولة ضعيفة. فطوطة وغيره وغيره وغيره، واما قال برضه فطوطة خالد الغندورة اما قال الكونفدرالية ضعيفة. وفرق اندية كاس العالم لما كنا بنلعبها يقول لك ده فريق ضعيف انت يعني اتهزمت من طوب الارض. يعني في كاس الرابطة، في الدوري كله بيديك على قفاك. ما بتتكلمش ليه في الموضوع ده؟ ما تتكلموش ليه؟ وما بتتكلم طبعا، انت ما عندكش غير يا اما دايما بتتكلم يا اما لاعيبه كذا، يا اما تتكلم في الحكام، تتكلم في الكلام ده. ما بتتكلموش في الكلام ده ليه؟ ورايح تتكلم على الاهلي والهلال السوداني، وتستقبلوا لي بعثه الهلال السوداني، وهنروح نلعب في المدرمات. اتغمم وتوكسوا على خيبتكم وشوفوا مصايبكم يا فطوطه، وبعد كده اتكلم عن الاهلي. لا، انت سايب المصايب طبعا. يعني مبروك ان انتوا فرطتوا في المركز الرابع، وكالعاده يعني اتوكس على خيبتك واسكت، لان انت حصاله في افريقيا وفي الدوري وطلعت من الكاس والرابطه. ولو دي رساله اخيره قبل ما نختم الحلقه لفطوطه طبعا وللناس دي، لو قدامك دوره رمضانيه الحق ادخل فيه. بتمنى نكون جمعنا لكم كل اللي بيدور في الساحه الرياضيه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.